تحياتي أول شيء سادتي، مرحبا بكم في حصة جديدة من حصة صحتي في صحني. اليوم موضوعنا اليوم هو النوم، وخاصة في شهر رمضان المبارك، لأنه تعرفون الناس تحب تسهر بعد المغرب والصلاة، صلاة التراويح، وهذا ما يأثر على المزاج تاعهم اليومي وكذلك على صحتهم. في هذا الموضوع استضفنا الدكتورة منيا ماتي اللي راح تعطينا أولا تفسر لنا هذه الظاهرة وتعطينا بعض الإرشادات، لأن صحة النوم مهمة جدا للجسم والدماغ. دكتورة منيا ماتي، مرحبا بك وصحة رمضانك. الله يسلمك، صحة رمضانك نسيمة. الله شكرا يسلمك على حسن الاستضافة، ونحيي طاقم الحصة والشعب الجزائري أيضا. الله يسلمك. وصديقتنا نسرين، مرحبا بك، واش راكي؟ سبا الحمد لله، ومرحبا بالدكتوره معنا. وان شاء الله حنجوزوا حلقه مليحه وحنتعلموا بزاف. الله يسلمك. اوكي، نبداو. العلم أثبت أنه على الأقل 7 ساعات ولا حتى 8 مهمين جدا من النوم للدماغ وراحة الجسدية. كيفاش يقدر إذا كان خفت هذا الحجم الوقتي، كيفاش يأثر على صحة الإنسان؟ نعم، أولا نتكلم عن النوم العادي تاع الانسان يقضي ثلث اوقات من حياته هو نائم. هذا النوم العادي. النوم العادي ايضا يعطي الراحه للجسم، للعقل وللحاله النفسيه. يعني الانسان كي ما يرقدش مليح الحاله النفسيه تكون تعبانه، الجسم تاعو يكون تعبان، الدماغ تاعو يكون تعبان. ايضا النوم يسمح ايضا تقويه قدرات الاستيعاب، قدرات التعلم، قدرات الذاكره. الانسان اللي ما يرقدش مليح ما يقدرش يستوعب مليح، ما يقدرش يذاكر، يعني الذاكره تاعو تضعف. ايضا النوم الجيد يؤثر على المزاج اليومي. الانسان كي يكون ناقص النوم يكون المزاج نتاعو يكون سريع الغضب، ويؤدي ايضا نقص في النوم يؤدي ايضا الى الاكتئاب. اذا النوم يعني يساعد بزاف في تحسين مزاج الانسان، يكون النوم عادي ويكون نوم جيد. ايضا يعني طاقة الدماغ تكون تتحسن في النوم. دراسات اثبتت ان النوم الجيد يساعد على التخلص من مواد السامه المتراكمه في الدماغ، وهذا يحسن عمل الدماغ، تكون اليقظة، الانتباه. هذا يعني الأشياء يعني اللي تكون جيدة عند يكون النوم يكون جيد. دكتورة منيا، احنا مرات نسمعوا لا كاليتي دو سومي، نوعية النوم. وش معناتها نوعية النوم؟ نوعية النوم تكون نوعية جيدة عندما نبسط الأمور. باش يفهم المشاهد ويستوعب. نبسط الأمور. نوعية النوم تكون جيدة عندما الإنسان عندما يستيقظ يكون نشط، تكون نوعية النوم جيدة. نوعية النوم تكون غير جيدة، يعني ما يكونش الإنسان ما تعافاش من هذاك الإجهاد، ما ارتاحش، يعني ما كانش هناك راحة. n'a pas récupéré، il y a une mauvaise récupération. يكون النوم الجيد الإنسان بداته هو يقول لك نط نشط. أما الإنسان كي يكون جوز ليلة ما رقدش فيها مليح ينوض عيان، فاتيك كرونيك، مام يكون تعبان طول النهار ويكون المزاج تاعو سيء، ومام القدرات تاعو هو يكون حسها باللي تكون ناقصه. لان ننساوش ايضا النوم هذا كاين ساعات لازم نحترموها، وهذا الساعات مش معدل الساعات، وهذا المعدل الساعات عند تذكير، يعني باش برك نفهم المشاهدين. عند الطفل الصغير الرضيع تكون ساعات زايده، تكون الساعات حتى 17 ساعه، ومن بعد كي يكبر هذه الساعات تنقص حتى تلحق معدل بين 7-8 ساعات. عند الشيخوخة أيضا تنقص، ما تكونش بزاف، يعني أيضا معدل هو 7-8 ساعات، وهذا ناتج عن
افرازات هرمونيه. عندنا هرمونات مسؤوله عن النوم. الهرمون تاع النوم هو اسمه الميلاتونين. هذه الميلاتونين تفرز عند بدايه النوم، عند 9 تاع الليل تبدا تطلع الافراز نتاعها وينقص مع الصباح. هذه الهرمونات تاع الميلاتونين عند الشيخوخه تنقص، على بها مع الكبر ساعات النوم ينقصوا. لكن المعدل هذاك لازم يكون يكون حاضر، خاطرش كي ينقص يعني الجسم الانسان لم يتعافى، n'a pas bien récupéré. دونك يكون هناك خلل في اليوم تاع هذاك الانسان. ايضا عندنا هرمونات اخرى تفرز. عندنا الكورتيزول في الليل ينقص، الافرازات تنقص، وذلك يسمح ايضا باش الانسان يعني يرقد. يعني هذو الهرمونات تتماشى مع السيكل. دونك في الليل تنقص وفي النهار تزيد، هذا الكورتيزول. عندنا ايضا هرمون النمو. هرمون النمو يفرز عند النوم، بدايه النوم. يعني على بها النوم ايضا عند المراهقين ولا عند الاطفال مهم جدا، خاطرش يسمح النمو الجيد. هذا عوامل لازم ناخذوها يعني بعين الاعتبار. هي حاجات تكون طبيعيه عند جسم الانسان. دكتورة منيا، قولي لي، في شهر رمضان انت تعرفي العادات تاعنا، الناس تحب تسهر بعد التراويح، تقول لك، وخاصة الشباب، وكاين فئة يحبوا. كيفاش يقدر الدماغ يتأثر مع هذا التغيير الساعة البيولوجية، وكيفاش يقدر، ما هي المخاطر؟ نعم. في رمضان كاين ناس يفضلوا يرقدوا في النهار ويسهروا في الليل، وهذا الشيء اثر كما قلت. كاين افرازات هرمونيه، كي يكون خلل في هذه الافرازات تقدر تؤدي الى مخاطر اخرى. مخاطر الضغط الدموي، تاثر على نبضات القلب، تقدر مع الطول تؤدي ايضا الى امراض اخرى، السكري، الامراض مزمنه، تؤدي امراض مزمنه، السكري، السمنه ايضا. ايضا نقص في النوم، هذا يؤدي الى نقص في القدرات الدماغ ما يقدرش يركز، ما يتذكرش مليح. ما اذا كان يقول لك نرقد في النهار والاخر، عندما يستيقظ ما يكونش نشط، يكون دائما هذاك التعب. ايضا عدم القدره للتركيز واستيعاب معلومات جديده. ايضا عفوا دكتورة، بعض المرات يقول لك حتى النقص في النوم، أثبتت الدراسات العلمية الحديثة أنه حتى النقص في النوم تؤدي إلى مرض الباركنسون، اللي هو حالة ظاهرة رانا نشوفوها بفئة عمر مبكر، يعني من الخمسينات، وربما في بعض الحالات أقل كذلك. نعم، لأن هذا النقص في النوم يؤثر إلى تراكم المواد السامة، هذاك لو نيتواياج لي توكسيك يقعدوا في الدماغ ويتراكموا خاطرش ما كانش نوم جيد. يعني عندنا نوم غير صحي، يعني اذا كان غير صحي فوالا هذه هي. دونك يعني تراكم هذا المواد تؤدي ايضا الى مرض الالزهايمر. هنا مرض الالزهايمر ومرض الباركنسون، نقص في النوم من بين عوامل اللي تؤدي لهذه الامراض. ويعني صح، يعني هذه الامراض يعني ولينا نشوفوهم الان ولو بكثرة عند ماشي غير كبار السن، ولا يظهر ظهور مبكر عند الأشخاص، وهذا نتيج عن نمط الحياة، نوفيز هيجين دو في. دونك نمط الحياة ما راهوش صحي. وأيضا تأثير أيضا على الجهاز المناعي. أيضا النوم، يعني النقص في النوم يأثر على الجهاز المناعي، يجعل الإنسان عرضة لأمراض مثل الإنفلونزا، البرد. أيضا على البشرة، لأن النقص في النوم يؤدي أيضا نلاحظوا مرات الواحد جفاف البشرة، يعطي هذاك المظهر الشاحب نتيجة على النقص في النوم. وهذا يعني النقص في ساعات النوم يعني خلل في
في الافرازات في الإفرازات الهرمونية. الهرمونيه. هذه الافرازات عندها لي كونسيكونس، تاثر على الطول على الدماغ، على على أيضاً صحة نعم. الجسم. لا. وكاين علاقة بين نوعية النوم، لا كاليتي دو سومي، والتغذية. نعم. هناك علاقة وطيدة بين نوعية الأكل ونوعية النوم والنوم الجيد. احنا يعني في رمضان عندنا الإفطار، الإفراط عند الناس، عندنا الإفراط في الأكل، إفراط في الدسم، في أكل السكريات، في أكل البروتينات. يعني عندنا بعض المواد تؤدي إلى الأرق، يعني ما تخليش الإنسان يرقد مليح. ما باش يرقد في هذيك الساعة ما يقدرش. عندنا بايزوم يعني مثال البروتينات، الوجبة غنية بالبروتينات يعني إفراط تؤدي إلى يعني إفراز لا دوبامين. دونك لا دوبامين بعد عندنا مشكل عندنا أرق، الإنسان هذا ما يقدرش يرقد. أيضا عندنا أيضا إفراط في الدسم، الدهنيات. عندنا عسر في الهضم، يؤدي الى عسر في الهضم. عندنا الارق ايضا، الانسان ما هضمش مليح ما يرقدش مليح. خاطرش كي نقولوا النوم الصحي ايضا سي لا دوري، الوقت، مده النوم، وايضا لو سيكل تاع لو سومي. خاطرش النوم تاع الانسان منقسم فوالا الى مراحل. وعندنا واحد المرحله في هذا النوم، في النوم تعاون الدماغ والجسم باش يتعافى ويرتاح، وايضا باش يقدر يعني ينوض ويقوم بواجباته في الغد من داك، يكون عادي، ما يكونش عنده مشكل. دكتورة منيا، كي نقولوا ان سومي ريباراتور علاجي، واش معناته ان سومي ريباراتور؟ وراني حابه نسقسيك على لا سياست. اسكو في رمضان الناس اللي دير لا سياست ومن بعد يقول لك طار عليا النعاس، تنصحيهم يديروا لا سياست ولا لا؟ لانه ياثر على النوم تاعهم من بعد العشاء، ولا كيسكون ابيل ان سومي ريباراتور او النوم العلاجي؟ لو سومي ريباراتور احنا عندنا في الشرح العلمي نتاعو هو عندما تكون النشاط الدماغي يكون بطيء جدا، وهذه المرحله يلحقها في النوم. كما قلت كاين اربع مراحل. فوالا دونك لو سومي لون بروفون، هذه هي وين تكون النشاط الدماغي يكون بطيء جدا، وهذا هو لو سومي ريباراتور. هذه هي لا فاز اللي لازم تكون في النوم باش الانسان يستعيد النشاط نتاعو. عفوا دكتوره، باش نقطعك برك هنا، قولي لي وقتاش يبدا لو سومي ريباراتور توت لا نوي؟ كيف وقتاش يبدا؟ المرحله الاولى ولا في الوسط ولا كي قريب النضوج؟ هما هذو المراحل هذوما يتعاودوا. اون جوسكا فوالا بليزيور سيكل دو سومي كي سريبيت. هو السيكل المده تاعو 90 دقيقه، دونك هذو لي سيكل يتعاودوا، دونك بليزيور سيكل. وهذوما لي سيكل يبداو كيما هذا لو سومي لون ريباراتور، يسمح للانسان باش كما قلت لك مم في الدماغ تخلص من المواد السامه، مم الضغط الدموي يهبط، من دقات القلب تولي قليله. وهذه هي لا فاز كي امبورطونت، يعني مهمه باش يكون النوم صحي كما تقولي، على يكون جيد. على بها مم هذه لا فاز هذه اللي كما نلحقوا لهاش الانسان ديجا عندما الانسان كي ينوض يقول لك راني عيان، ما يقدرش ينوض من فراش، ما يخرجش من فراشه. يعني نكته في المجتمع الجزائري، كي واحد ينوض عيان يقولوا نمت روحك خدام. لا هذا كي ينوض عيان سي qu'il a fait un mauvais sommeil, c'est pas un sommeil réparateur. Là, il a passé une mauvaise nuit. كي يكون لو سومي ريباراتور كاين، الانسان ينوض نشط. مي حنا صح نلقاوها بزاف يقول لك نوض عيان. ولي سياست؟ لي سياست وي، القيلولة نعم. مام كان يديروا 7 سوايع متقطعة، مي لازم نلحقوا 7 سوايع في النهار.
هذه لازم 7 8 ساعات لازم يكونوا كاينين. مام اذا يرقد شويه في العشيه ويزيد في الليل يكون احسن. فوالا المهم يكون المجموع ما نكونوش ناقص 7 سوايع، خاطر كي نقصوا من قل من 7 سوايع ما خليناش الوقت للدماغ باش يريح باش فوالا يسترجع القوه تاعو. وكما قلت لك ما كاش غير الدماغ، كاين الجهاز المناعي، كاين الجهاز المعده الهضمي، هذو كامل يسمح يعني باش كلهم يتعافاو ويرتاحوا. دكتورة منيا ماتي يعطيك الصحة على شكراً هذه التوضيحات والإرشادات، وإن شاء الله نتمنى كل المشاهدين الكرام في هذا الشهر المبارك أنه النوم ما لازمش يبدلوا عادتهم ويحافظوا عليها، لأنها تأثر وتقدر تؤدي إلى أمراض خطيرة. وإحنا في حصتنا دايما النصائح ترافقها التغذية مع نسرين والشيف اللي راح يحضرنا عشاء كيفاش الواحد يقدر ياكل خفيف ويرقد مليح. شكرا دكتورة منيا. شكرا. جيسبر كو رقدت اليوم مليح باسكو اليوم انا نهضر غير على سومي. اليوم مزيان الدكتور مدت لنا بزاف لي كونساي باسكو انا على حساب لي كونساي تاعها مانيش نرقد مليح. Ça se voit, un peu de motivation, les chefs. دونك اليوم دابخي لي نتبعوا لي كونساي تاعها باش نقدروا نرقدوا مليح. مساء الخير عليكم مشاهدينا الكرام، اليوم يوم جديد مع صحتي في صحني. ميرسي لو تيم تاع اليوم سي النوم. هاك سازوا اللي ما رقدش مليح شاف سازوا. مساء الخير مشاهدينا ومرحبا بكم في لا روبريك نوتريسيون اي كويزين وين نعطيو نصائح نطيبوا مع لو شيف اكرام. شاف واش طيبت لنا اليوم؟ قبل ما نبداو على لي كونساي نوتريسيون قول لي واش طيبت. اليوم راسي هكذا قاعد يخدم باش نقدر نلقى انا هاد لا روسيت سوفلي. نحب لو سوفلي. السوفلي سي با لو سوفلي هذاك تاع نروحوا نشريو سوفلي شغل الكوكا تاع زمان. نو سي با لو سوفلي. سي سوفلي يجي دون دي رامكان يدخل في الفور اون تمبيراتور كي يكون فور عادي اون تمبيراتور ا 210 دوغري ابوبري، كي يكون فور فونتيلي حتى ل 190 دوغري ويطلع افيك دي انغريديون اللي يزيرونا بزاف واحد الناس. دونك اون ايت اوبليجي نحيو السكر. دونك عندنا لا روسيت تاعنا اللي تري فاسيل ا فير، سهله بزاف، ما تسحقش السكر، تسحق جوست زبده. دونك عندنا دو بور، عندنا بور لو سومي لو بون شوا بور لو سومي. عندنا لي بلون دوف، عندنا شوكولا نوار، بون شوا بور لو ماغنيسيوم. اوكي. عندنا لو كاكاو pour remplacer un petit peu la farine. عندنا لو جون دوف. جينيرالمون لي سوفلي ما فيهمش جون دوف، حنا درنا جون دوف باش نشدوها شويه باسكو فيك ما كاش سكر وما كاش نحاولنا كلش. دونك حنا مي البوت سي دو دوني دي التيرناتيف. هاو نو لو فوالا دي التيرناتيف. فوالا فوالا مي راح او موان راح يكون بنين. فوالا. وعندنا لا ليفور شيميك اللي هذا سميناها سوفلي باش تطلع. دونك فوالا. وعندنا حوايج واحد اخرين ان شاء الله نشوفوهم في الطابله. تري بيان. دونك انا جو كومونسي يلا شيف. راح ندوبوا الشوكولا بشويه زبده اي ابارتيغ دو لا نطلعوا البلون دوف هكذا، من بعد نديروا لو جون دوف وحده مع لو شوكولا نخلطوهم بعد توت انصومبل، بعدا نديروهم دون دي رامكان ونحطوهم في الفور. الفور ديجا راهو يسخن ا 190 دوغري باسكو هذا الفور يلي فونتيلي. دونك تري بيان. شوف انا نشوف بلي راح تستعمل باماغي. على بالكم انايا نعجز نحب نطيب جادور كوزيني مي نعجز نواسي الباماغي. ديجا يا دو شوز ا لافي اون بلوس سا برون بوكو طون. شوف عباك واش نواسي انايا ناخذ لا كاسرول نحط لو شوكولا ان بو دلي دي فوا ولا ان بو دو ندوبها. واش تحطي un peu d'eau ou un peu de lait, ça dépend le plat اللي ندير شوكولا ونحط شوكولا باش ما تلصقليش. هذيك انا نقولها بلوس بوكو بلوس صوص الشوكولا. داكور. نديروا الحليب والشوكولا تخرج لنا صوص الشوكولا بصح حنا بوغ باش ندوبوا الشوكولا دو بريفيرونس نديروا بان ماريكان. الناس واش يديروا باش يزرب الحاله يدير لو ريسيبيون ولا لو كيت بول. حنا نستعملوا هذا لو تيرم هذوك اللي يجون لينوكس يحطها ديريكتومون في النار وهكذاك تحرق له الشوكولا ومن بعد تولي يجي ان غو امير. والبان ماري جينيرالمون ما يكونش لاصق في لو ريسيبيون ولا في الصلاديه اللي يحضروا فيه.
دونك نحطوا الماء ونحطوا لو سي ريسيبيون في دوب الفوق. عقلها على دون فابور اللي تكون طالعه. تري بيان. Voilà. اي با ميرسي شاف، خلاص ما نزيدش نواسي هاد ليغور، نرجع نواسي بان ماغي بعقلي. نسينا تكون وند- عندك Une crème. اون كريم. Une crème فوالا. au chocolat. Alors, concernant les conseils ولا نصائح نقدروا ندوهم لكم على لو سومي. نسمعوا بزاف بلو مانيزيوم اللي يعاون pour bien dormir. En fait, كاين deux types. Le magnésium ماشي حندخل في لي ديتاي، on va vulgariser parce que le but تاع هاد ليميسيون سي نبسطوا لكم كامل المعلومات باش تفهموهم. فات كاين المغنيسيوم اللي ياخذوه الصباح وكاين المغنيسيوم اللي ياخذوه في الليل. كاين اللي ياخذوه الصباح كومبيني ا دوتر فيتامين باش او كونترير تكون عندهم دو لينيرجي يقدروا يشدوا لا جورني. اوسي كاين اللي ياخذوه في الليل اي سي لا وين ما يكونش كومبيني افيك لي فيتامين باسكو علاش لو مغنيسيوم il va relaxer, il va nous relaxer ou حنكونوا bien pour dormir. Donc قلنا le magnésium on peut le prendre في الليل باش نريحو pour bien dormir. لازم يكون حاضر في الماكله تاعنا باسكو قبل ما نروحوا للمغنيسيوم العناصر الغذائيه لا باز كيما نقولوا دائما لازم يكون نمط غذائي صحي. دونك لازم ناكلوا مليح، نقصوا تو سكي غرا تو سكي سكري. اون بلوس كل مره على حساب ليتا فيزيولوجيك ولا لا باثولوجي باردون نهضروا لكم على العناصر الغذائيه اللي لازم تزيدوهم. دونك كيما قلت لكم مغنيسيوم نقدروا نصوبوه في الشوكولا نوار، بصح بيان سور لازم تاخذوا ان شوكولا دو بون كاليتي. سا فو دير ما يكونش فيه بزاف سكر. الكاكاو ا بارتير دو 70% من 70 او طلع. لو مغنيسيوم اوسي نقدروا نصيبوه في لي زولياجينو كيما لي نوا، نقدروا ناكلوه دونك المكسرات هكذاك. on peut prendre des snacks, c'est bon pour le cerveau. aussi كاين دوزيام نوتريمون اللي نقدروا نهضروا عليه سي تو سكي غرا كيما لي اوميغا 3 اللي نقدروا نصيبوهم في الحوت. il faut avoir les gras, le magnésium. donc en gros هذه هي favoriser le magnésium, les oméga 3, les bons gras, tout ce qui est bon lipides. Le café c'est très très bon, le qahwa c'est très très bon pour la santé. d'ailleurs selon les recommandations de l'OMS يقول لك لازم ناخذوا 2 tasses de café par jour. ça peut protéger le cœur, les maladies cardiovasculaires, القلب تاعنا etc. Justement, كنت لحقت لها وسبقني خلاص قلت لكم ولا بروفيسيونيل de la santé chef إكرام c'est bon. et ben c'est americano. déjà je parle pas de la graine ولا je parle de la اكسلون. شغل الماء مي كحله، شغل الماء ما فيه نطاش كحله اساسا. لا لا يقولوا لي انا يقولوا جي لي بوزوان دو لا غرين تاع لو كافي. دونك لازم ناخذوه الونجي. بيان سور اون ايفيت السكر، با ترو دو سكر داخل ولا نحبوا l'idéal c'est ما نحطوش كامل سكر. مي لو كان نحبوا نحطوا سكر نحطوا شويه. اي 2 tasses par jour c'est très très bon. bon في رمضان انا جو ريكوموند 1 tasse في السهره ça suffit باش هكذا on évite les troubles تاع le sommeil, même les troubles digestifs. donc voilà pour tout ce qui est poisson diurétique. et pour le thé كيف كيف نقدروا ناخذوه mais pas trop sucré parce que حنا نحبوا لاتاي بكيلو سكر. attention. les boissons gazeuses وهذوك ايفيت هما اللي يطلعوا لك. هادوك هما اللي من الديبي حنا نهضروا عليهم لي بواسون غازوز لي جو هادوك ايفيتي. ليديال في السهره سي دو مونجي دي فروي ولا لي ديسير اللي مال في وجدهم لنا شاف اكرام اللي تقدروا تسيبوهم كامل على مواقع التواصل الاجتماعي افيك كامل لو ديتاي تاع لي انغريديون اي ميم لو كو دو شاك روسيت نيس با شيف. وي هكذا باش نسمحوا للمشاهد ماشي يتعلم يكون يقدر يبروبورسيوني كاع يقدر في رمضان تاعو يقدر يدير دي زيكونومي وياكل مليح وياكل صحي بيان سور. يعطيك الصحة شيف. أنا دوك نخليك توجد لنا هذا لو بون ديسير ريحته راهي تشهي. دوك اون فا ريتروفي. ليك باسكو قلتي لي ما ناكلش اليوم باسكو ما رقدتش. نو لا دونك درت قيس لي زانفيتي وانايا بيان سور. جو سوي بوني معليش دوك خلي لي شويه لي زانغريديون دوك نواسي وحدي. اوكي دوك عندك لا روسيت في لي ريزو دوك تروحي تجيبيها. صحة شيف. نخليكم دوكا tout de suite on va passer avec Nassima et le chef Ikram et notre invité. شاف اليوم هضرنا على الرقاد كيفاش نرقدوا مليح خاصة في هذا شهر رمضان اللي الناس تحب تسهر بزاف وهذا ماشي مليح لصحتهم. احنا الحمد لله حيوية نشاط وحيوية. الوغ واش وجدتنا اليوم فافوريزينا الرقاد. حب يقول ماشي حب يقول باش الانسان كي يرقد الاز دونك ياكل حنا تبعنا لي كونساي دو نوتريسيونيست الميدسان دونك حنا ولا فافوريزي باش الانسان يرقد الاز. وكما قالت نسيمه يفو با واحد يرقد روطار، لازم يرقد بكري باش ينوض يصلي يسحر وغدوه يبدا اون جورني مليحه. دونك درنا اون بون سالاد فيها البسباس فيها لا كاروت
فيها l'huile d'olive bien sûr. Donc beaucoup de salade. Même je conseille بالك في السحور لازم ندير des salades. Oui, les portions en plus des sucres lents, نزيدوا les salades. c'est bon. عندنا une bonne quiche toujours la farine du blé, quiche au poireau. عندنا اليوم une recette واحد لا recette برك حنا بدلنا لها الاسم. هي لا recette فيها داك سي البط سي اون recette فرنسيه البط بالورانج بالتشينا. حنا درنا لها تشينا وزدنا لها شويه لي نوا avec une bonne sauce. اي عندنا اون سوب بلا سيترونيل هي عشبه اسيويه راهي تقدر تلقاها في الجزائر تتباع. ولا بوف تسمى يشيط شويه اللحم. دونك واش نديرو به لا سوب. دونك عندنا لا سوب دو بوف اي سيترونيل. وشفتوا معنا لو ديسير سي سوفلي دو شوكولا بلا سكر. كالعاده كما عودناكم نقولوا صحتنا في صحني. يعطيك الصحة الله شيف. يسلمك. نسرين Alors, alors pour le menu, je rappelle que l'orange tabat, donc vitamine C, ما تخافوش كي تاكلوها في السحور ما تخافوش tabat, donc طيبة ça بقى، perd bien sûr. voilà. ما تخافوش. المهم c'est la fréquence de consommation. Voilà. Tout se joue في la fréquence de consommation. يعطيك الصحة شيف، يسلمك. يعطيك الصحة نسيمة والدكتور وكيما ما نقول لكم صحتنا في ماكلتنا. يعطيك الصحة شيف، يعطيك يسلمك الصحة نسيمة. نسرين، ويعطيها الصحة دكتورة منيا ماتي اللي رافقتنا اليوم وهضرت لنا على هذا الموضوع اللي بزاف الناس تشكي منه. ما بقى لي إلا نقول لكم نتلاقاو بكم غدوة إن شاء الله في موضوع جديد، وما تنساوش كالعادة النصيحة علينا والصحة عليكم، ونشكروا مخابر بكير اللي رافقونا في هذه الحصة. رمضان كريم.